السلام عليكم مشاهدين ديالي عزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحة لاباس؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير. يا احلى متابعين ديالي عزاز الغاليين، مرحبا بكم والف مرحبا. اليوم غادي نوجد معكم، نشارك معكم الغدا ديالي ونشارك معكم الطريقة ديالي. عندي هنا bébé، اللحم ديال bébé، راه درت فيه الثومه، ثلاثة حبات ديال الثومه هادو، درت ثلاثة حكيتهم. عاد فكرت قلت غادي نشارك مع المتابعات ديالي العزاز الغاليين. ايوا حكينا داك الثومه، دابا غنقطعو القزبور ديالنا. ثم الحبيبة ديال القزبور ومعكنوس. نتمنى يعجبكم الطاجين ديالي، غادي نصاوب الطاجين نديرو الغدا ان شاء الله. نتوما الحبيبات ديالي، هاد الايامات راني غبرت شوية، اللي ما دخلتش عندها المتابعات ديالي عزاز غاليين تسمح ليا، هاد الايامات مشغولة شوية، كنتعطل حتى على الفيديو ما كنديرش كنحطش. ايوا اللي ما دخلتش عندها تسمح ليا، غادي ندخل كاملين عندكم الحبيبات ديالي، راه ما ننسى حتى وحده. غير بنادم كيكون مشغول وصافي الحبيبات ديالي. ايوا نقطعو هذا القزبور معكنوس، غنصاوبو الطاجين خفيف وظريف. ايوا قلت غادي ندير الغدا، حتى حكيت الثومه وقلت غادي نشارك مع المتابعات ديالي عزاز الغاليين. ايوا عواشركم مبروكه، تدخل عليكم ان شاء الله بالصحة والرزق والتيسير، واللي مريض الله يشافيه، واللي مات الله يرحمه ويوسع عليه. هذا النهار اليوم عندنا الجمعة، جمعه مباركة، تدخل عليكم بالرزق والتيسير ان شاء الله يا رب العالمين. يا احلى متابعين ديالي عزاز الغاليين، كنشكركم كاملين الحبيبات ديالي، كاع اللي داخلين عندي جدادين وقدامين، كنشكركم كاملين وكنحبكم كاملين يا المتابعات ديالي عزاز الغاليين. ايوا دابا قطعنا القزبور ديالنا المعكنوس، نضيفوه. دائما نستعملوا يدينا، الا ما كانش يدينا ما كاين والو. كما حبيبات ديالي دابا غنديرو العطريه. ايوا دابا نديرو العطريه الحبيبات ديالي. عندي هنا التحميره، كنكثرش التحميره، انا ما كتعجبنيش الحاجة تجي حمراء بزاف، كتعجبني moyen. ايوا نتوما الحبيبات ديالي دابا هذا الخرقوم، الخرقوم كيعجبني، عفوا البنات كلشي طاح من الحوادث، الحوادث كوارث عندنا الكوارث. الله الا دابا ندير شوية ديال البزار، ما نكثروش البزار حتى هو، وضروري سكينجبير لي انا عندي مفضل، سكينجبير كيعجبني نكثر في الدجاج وفي اللحم وفي كلشي. وندير شوية ديال الكمون، نديرو مليحة. ايوا نشمروه، نحطوه عطريه، نحطو العطريه تدخل فيه كاملة. وهذا القزبر معكنوس، ها غادي دابا نشرملو، نديرو ماشي اللي كان بنادم يخليه دابا يشرمل ويخليه حتى يترقد شوية، كيجي زوين فهاد الشرموله. كتدخل فيها قزبر معكنوس، كيدخل فيه الثومه. ايوا دابا انا كندير الغدا، خصني دغيا نسربع ونشرملوه ونخليه. دابا نجيبو البصله، عندنا هنا البصله، ايوا عندنا هنا البصله، عندي جوج بصلات، حيت هاد اللحم ديال bébé نفضلو غير بالبصله، مع البصله وصافي. ايوا حبيبات ديالي ما تنساونيش ال like، شجعونا، عطونا اللايكات باش يطلع لينا شوية الفيديو. هاد الايامات المشاهدة طايحة طايحة. شجعونا المتابعات ديالي عزيز غاليين، حنا بيكم طالعين بيكم هابطين. عطيونا اللايكات اللايكات المشاهدين ديالنا العزاز الغاليين. ودابا نوصلوا البصله ديالنا. ايوا ها البصله ديالنا غسلناها، دابا غنقطعو في الطاجين. بسم الله، نقطعوها في الطاجين ديالنا. ها نتوما كي كنقطعوها كتجي رقيقه بحال البصل ملي كنديرو بصل معسل، هاك داك التقطيعه ديالو كنديرو شغليط باش يجينا معسل. ايوا نتوما حبيبات ديالي ايوا نكمل التقطاع ديال البصله ونرجع معكم الحبيبات ديالي. ايوا نتوما حبيبات ديالي قطعنا البصله، دابا غنهزوه شوية، غنديرو غير شوية وصافي باش نشحرو فيه. هذا غادي نخليوه حتى يتشحر. نبقاو معايا الحبيبات ديالي. دابا غادي نستعملو يدينا. ناري يا ناري. نبغي ندخل فيه العطريه كاملة. ايوا نحطو البيبي ديالنا. ايوا نتوما الحبيبات ديالي، نتوما الحبيبات ديالي درت الزيت، معلقه ديال الزيت الرومية ومعلقة ديال الزيت البلدية. ودابا نردو الطاجين ديالنا يتشحر. ايوا نتوما الحبيبات ديالي غنديرو شوية ديال القرفه على هاد البصله والزبيب الفوق. ونزيد شوية ديال الماء. نزيد غير شوية حيت راه فيه الماء، هذاك اللحم ديال بيبي طلق الماء. صافي درت غير واحد نص كاس هكاك ما واصلش، ونخليه يطيب. اللحم ديالو دغيا كيطيب. وبقاو معايا الحبيبات ديالي حتى يطيب الطاجين ديالنا. هانتوما هانتوما الحبيبات ديالي. ايوا هانتوما الحبيبات ديالي تشحر معاه، تشحر مزيان. دابا غنضيف هاد البصله نديرها عليها الفوق. غتلاقى لي دم البنات تلقى روعه. غنعرف نزيد واحد شي نقطة ديال الماء ولا نخليه غير هكذا، وندير عليه شوية ديال الزبيب. نتوما الحبيبات ديالي ايوا نسد عليه. راه دغيا كيطيب البيبي، دغيا كيطيب. نخليه غير هكا على المريقه ديالو، ولا نزيد واحد نص كاس ديال الماء. ايوا نتوما الحبيبات ديالي، نتوما الطاجين ديالنا كيتشحر. دابا نقلبوه. ايوا هانتوما الحبيبات ديالي خلوه يتشحر. ايوا نتوما الحبيبات ديالي الطاجين ديالي كي جا. وانتوما جا يا سلام يا سلام. مشاهدكم يا المتابعات ديالي عزاز الغاليين. ايوا انتوما الطاجين ديالي دابا طاب صافي، غنطفيو عليه. ايوا نتوما الحبيبات ديالي ما تنساونيش بواحد ال like، شجعونا. ايوا عواشركم مبروكه ان شاء الله، تدخل عليكم بالرزق والتيسير ان شاء الله يا رب العالمين. وبالسلامه عليكم يا المتابعين ديالي عزاز الغاليين، مع فيديو اخر ان شاء الله يا رب العالمين. السلام عليكم.